ريلمي بتعلن عن سلسلة جديدة للمنافسة في الفئة السعرية الاقتصادية والفئة السعرية المتوسطة، وهي سلسلة البي، ومن خلالها أعلنت عن موبايلين، موبايل في الفئة السعرية الاقتصادية وموبايل في الفئة السعرية المتوسطة. أعلنت عن الريلمي بي 1 والريلمي بي 1 برو. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هنعرف كل مواصفات ومميزات وعيوب، وفي النهاية هتكلم عن السعر للريلمي بي 1 برو. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم أولا بالمواصفات العادية لريلمي بي 1 برو، والبداية مع التصميم. الموبايل يا أصدقائي مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر أو الإطار الجانبي، والواجهة طبعا مصنوعة من الإزاز. وأبعاد الموبايل الطول 161 مللي والعرض 74.5 مللي، أما سمك الموبايل 8.4 مللي والوزن 217 جرام. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G و 5G، وللأسف لا يدعم تركيب كارت ميموري. والموبايل بيدعم تقنية NFC للدفع الإلكتروني الذكي أو نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية الأوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. والموبايل بيدعم بصمة الإصبع موجودة في الشاشة أسفل الشاشة، وبيدعم بصمة الوجه أو خاصية التعرف على الوجه. وكمان الموبايل بيدعم سماعات الستيريو علشان تجربة الصوت تكون قوية ونقية، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، تقدر تعدل على الصور والفيديوهات من خلال معرض الصور، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. أما نظام التشغيل أندرويد 14 مع واجهة ريلمي يو اي 5 أحدث واجهة من ريلمي. وألوان الموبايل الأحمر برونزي والأزرق زي ما هو واضح قدام حضراتكم. دي المواصفات العادية اللي موجودة في ريلمي بي 1 برو. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بنقرر هنشتري الموبايل، وبنحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون قوية بسعة 5000 ملي أمبير، وشاحن سريع بقود 45 واط، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتلعب على الموبايل أو بتستخدمه في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور. وكمان البطارية هتشحن في وقت قليل جدا لأن قوة الشحن 45 واط. أما مساحة تخزين الريلمي بي 1 برو، الموبايل بإصدارين. الإصدار الأول رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والإصدار الثاني رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت. والرامات بتزيد تلقائيا من خلال السوفت وير. والموبايل زي ما قلت لكم ما بيدعمش تركيب كارت ميموري. اما عن شاشة الموبايل بتكون قوية من نوع الاموليد بحجم 6.7 بوصة بجودة الفول اتش دي بلس بدقة 1080 بكسل في 2412 بكسل مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة خاصة في الألعاب التقيلة. وكثافة بكسلات 394 بكسل لكل بوصة، ومعدل سطوع 950 شمعة، وحساسية اللمس 240 هرتز. والشاشة طبعا بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا يا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع جدا في كل الاستخدامات، سواء كنت بتستخدم الموبايل في الإنترنت او مشاهده الفيديوهات او الصور، او كنت بتستخدمه في الالعاب الخفيفه والالعاب التقيله زي بابجي او كول اوف ديوتي او فري فار. الشاشه هتقدم اداء سريع وقوي لانها من نوع الاموليد بجوده عاليه مع معدل تحديث 120 هرتز، فكل ده بيفرق في اداء الشاشه بشكل كبير. وكمان الوانها متناسقه جدا. اما عن اداء الريلمي بي 1 برو، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ خلينا كده نشوف. المعالج الذكي من شركه كوالكوم سناب دراجون 6 جين 1 ثمان النواة بدقة تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. والمعالج الرسومي أدرينو 710. المعالج هيقدم أداء سريع وقوي وسلس في كل الاستخدامات خاصة في الألعاب التقيلة زي بابجي وكول اوف ديوتي أو فري فار أو ألعاب الرسومات العالية بشكل عام. هتاخد أداء عالي ما فيهوش تهنيج ولا فيه لاج. وكمان المعالج بيقدم أداء كويس في التصفحات في الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور او في اي استخدام انت عايزه. وكمان من اهم مميزاته بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. نيجي بقى لكاميرات الريلمي بي 1 برو. اولا الكاميرا الاماميه واللي بتكون بدقه 16 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.4، وبتدعم الاتش دي ار والبانوراما وتصوير الفيديوهات بجوده الفول اتش دي بدقه 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانيه. الكاميرا الاماميه او كاميرا السيلفي هتقدم اداء جيد من حيث الجوده والالوان، هتاخد صوره رايقه وواضحه ما فيهاش اي مشاكل. اما الكاميرات الخلفيه في الموبايل بتكون ثنائيه مع فلاش ليد. الكاميرا الاولى والاساسيه بدقه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8، وبتدعم المثبت البصر الالكتروني او اي اس
علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير خاصة في الفيديوهات. أما الكاميرا التانية بدقة 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.7 للتصوير الواسع الترا وايد. وطبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتركيز التلقائي والتصوير الليلي والتصوير البطيء، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K بدقة 2160 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 إطار في الثانية. الكاميرات الخلفية هتقدم أداء رائع جدا من حيث الجودة والألوان، هتاخد صورة على الرايق. وكمان من أهم مميزاتها بتدعم المثبت البصري الإلكتروني علشان الصورة ما تكونش مهزوزة، وكمان بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K علشان تاخد جودة عالية في التصوير. تعالوا بقى نشوف علبة الريلمي بي 1 برو بيكون موجود فيها ايه. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة، وموجود راس الشاحن بقود 45 واط، وكابل يو اس بي تايب سي، وجراب لحماية الموبايل، ودليل البدء السريع أو كتيب التعليمات، وشهادة الضمان، ودبوس معدني لاستخراج شرائح الاتصال. مش بيكون موجود في العلبة سماعات الأذن، وده أمر عادي بالنسبة للريلمي. نيجي بقى للعيوب والمميزات. لازم تعرف يا صديقي العزيز إن مفيش أي موبايل خالي من العيوب، ولا موبايل كله مميزات. أي موبايل فيه عيوب وفيه مميزات. المهم هبدأ أولا بالعيوب. من عيوب الريلمي بي 1 برو: لا يدعم مدخل سماعات الأذن 3.5 مللي، ولا بيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحة الخارجية. وآخر عيب: التصميم قديم وهو نفس تصميم الريلمي 11. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. من مميزات الريلمي بي 1 برو: البطارية قوية هتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات، وشاحن سريع بقود 45 واط هيشحن في وقت قليل جدا. أما الميزة التانية: الشاشة أموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز، فبالتالي هتاخد أداء سريع وسلس في كل الاستخدامات خاصة في الألعاب التقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية. والميزة التالتة في الريلمي بي 1 برو: المعالج رائع وسريع وسلس في كل الاستخدامات، هتاخد أداء عالي خاصة في الألعاب التقيلة زي بابجي وكول اوف ديوتي أو فري فاير، مش هتحس بتهنيج ولا لاج. والميزة الرابعة في الريلمي بي 1 برو: الكاميرات الخلفية بتقدم أداء رائع جدا من حيث الجودة والألوان، هتاخد صورة رايقة وواضحة ومحترمة لأنها بتدعم المثبت البصري الإلكتروني، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. وآخر ميزة في الموبايل: بيجي بأحدث نظام تشغيل أندرويد 14 مع واجهة ريلمي يو اي 5، وهتاخد تحديثات للموبايل لمدة 4 سنوات، سواء تحديثات أمان أو تحديثات نظام. نيجي بقى لآخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الريلمي بي 1 برو. هقول السعر العالمي للموبايل بالدولار، وفي بعض البلدان العربية سعر الموبايل بالنسبة لنسخة الرام 8 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 265 دولار أمريكي، يعني بالمصري 13000 جنيه، وبالسعودي 999 ريال، وبالإماراتي 989 درهم. وسعر الموبايل بالدينار الكويتي 81 دينار، والسعر بالدرهم المغربي 2897. وسعر الموبايل في الجزائر 56943 دينار جزائري، والسعر في الأردن 193 دينار، والسعر في فلسطين الحبيبة 1329 شيكل. وأخيرا سعر الموبايل في العراق 345385 دينار عراقي. ده بالنسبة لسعر نسخة الرام 8 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت. نيجي بقى لسعر نسخة الرام 8 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت بحوالي 275 دولار أمريكي. ده سعر الموبايل بالدولار. وفي بعض البلدان العربية لازم تعرفوا يا أصدقائي الأعزاء إن السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. كل دولة وليها ظروفها الاقتصادية. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت أفيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على أخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. أما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. أشوفكم على خير في فيديوهات جديدة إن شاء الله. سلام.